يلا بينا بقى نعمل شوية بسكوت نشادر كده، ايه، صيامي حلوين قوي مع الفطار، حلوين قوي كده واولادنا قاعدين بيذاكروا. زي ما احنا شايفين ناعم جدا جدا، دايب فعلا. طعمه حلو قوي قوي قوي، سريع، فعلا سريع جدا. والطعم ولا ريحته كده وانتي بتخبزيه، مش عايزه اقولك كان ريحته عامله ازاي، تحفه. وشايفه لونه جميل ازاي، وهنشوف سر اللون الجميل ده ازاي. انا لا حاطه له كركم ولا حاطه له الوان صناعيه ولا اي حاجه. بس هتاكلي بسكوته فعلا تستاهل بقكم، وفعلا تستاهل ان انت تعملي لي لايك. شايفه ظهر البسكوته؟ معنى ان في الثقوب دي معناها ان هي ناعمه، معناها ان هي هشه. طبعا فراغات في البسكوت كده معناه برضو ان هو هش. طبعا كده احنا عرفنا سر اللون. سر اللون من الجزر. حطيت له جزر بس، لا انا هحط له حاجه تانية تديله طعم كده ونكهه جميله. جبت حوالي نص كيلو من الجزر. كميه الجزر دي كبيره، بس انا هعمل بيها وصفه تانية. هاخد جزء للبسكوت وجزء الايه هعمل بيه الوصفه التانية. غسلت الجزر كويس قوي، وبعد ما غسلته قشرته بالمقشره. وبعد كده ابتدي ان انا ايه اقطع الجزر بتاعي. طبعا احنا عارفين ان قناتنا الاكل الصيامي بس عملت فيها بسكوتات كتير جدا حلوة قوي. عملت فيها حاجات كمان اكل حادق جميل، اتمنى ان انتوا تشوفوها. عملت تورته صيامي، المهم يعني ايه، واجبان جبنه صيامي. فعلا يعني اتمنى ان القناه تعجبكم. لو عجبتك القناه يا ريت، او فكره القناه يا ريت تعملي اشتراك في القناه وتشيري الفيديو عشان الكل يشوفه ويستفيد، وعشان نرفع الفيديو، ولايك بقى للفيديو. انا كده بعد ما قطعتهم، بعد ما قطعت الجزر بتاعي حطيته في حلة، وهغطيه بالمية. يعني ايه، المية كده تبقى فوق الجزر بحوالي 2 او 3 سنتي، واسلقه سلقة كويسة، يعني يبقى ناعم جدا. بعد ما بسلقه باخده بمية السلق واحطه في الخلاط، وابتدي ان انا ايه اضربه في الخلاط وانعمه جدا. لازم يكون ناعم قوي قوي عشان ما يبقاش فيه اي قطع او اي اللي هي الياف تضايقني وانا ايه بشكل البسكوت بتاعي. بعد كده بصفيه وايه، ويبقى كده الجزر تمام. مهمة الجزر كده تمام. بعد كده جبت كوباية، انا هنا هعمل المقدار ضعف، ممكن تقسمي على 2. كوباية من السمنة النباتي. حد يقول لي انا هعمل بزيت بس، مش هيديك نتيجة كويسة. لازم سمنة مع زيت. السمنة نباتي صيامي. في ناس برضو قالت لا دي مش صيامي، لا يا جماعة، السمنة النباتي دي صيامي، بس هي مش صحية فما نكترش. حطيت معاها، مع كوباية السمنة، كوباية سكر بودر. وحطيت نص كوباية من الزيت النباتي. ما ينفعش زيت زيتون، لازم زيت نباتي يبقى ايه طعمه كويس، ما يكونش له ريحة مش حلوة. يبقى انا حطيت كوبايه سمنه، ممكن نحط نص لو هتقسمي. وحطيت نص زيت، يبقى تحطي ربع لو عايزه تقسمي. وكوبايه سكر، انت لو عايزه تقسمي هتاخدي نص سكر، يبقى نص سكر نص سمنه ربع زيت. وهضربهم مع بعض بالمضرب ضربه تمام. دي الخطوه دي مهمه جدا، لان دي اللي بيتوقف عليها نجاح البسكوت بتاعك. لازم يكون ضربتيه كويس قوي قوي، ودخلنا هوا فيه كتير، بحيث ان هو الخليط ده يبقى زي الكريمه، خفيف جدا. زي ما احنا شايفين لونه غير افتح وايه، وبقى قوامه خفيف وهايش كده. بحب احط رشة ملح كده بين صوابعي، رشة ملح صغيرة. وهنا فانيليا، لو مش عايزة تحطي فانيليا ممكن نستغنى عنها، لان انا ما عنديش بيض فممكن ما احطش فانيليا، بس انا بحب احط الفانيليا. هنا ده الجزر، شايفة لونه بقى بيبقى جميل ازاي. ده الجزر بعد ما ضربته وصفيته. انزله كله من الكوبايه، ما اسيبش اي حاجه، لان دي من المكونات بتاعتي، ما ينفعش اسيب منها جزء، لازم انزله كله. بعد كده هحط نص كوبايه. يبقى انت لو هتقسمي هتاخدي نص كوبايه من الجزر. انا حطيت كوبايه، لو انت هتقسمي خدي نص. وانا يعني اشجع ان انت اول مره هتعملي، لا خدي نص المقادير، ما تعمليش المقدار اللي انا عامله كله. وحطيت نص كوبايه من عصير البرتقال. لو انت برضه هتقسمي هتاخدي ربع كوبايه من عصير البرتقال. طب ما عنديش عصير البرتقال، ممكن تانج، ممكن بتاع 7، ممكن ميريندا، اي حاجة مياه غازية هتنفع. ضربته بقى في المرحلة دي كويس جدا لغاية ما الخليط كله يندمج مع بعضيه. وابتدي هنا هحط ايه نشا. عندي 4 معالق من النشا.
ومعلش في جزء ما تصورش، حطيت النشادر، اسفه معلش الجزء ده ما تصورش. النشادر كان عباره عن معلقتين صغيرين ممسوحين نشادر. ما تكتريش نشادر، لو كترتي نشادر هيفرش معاكي. معلقتين صغيرين ممسوحين للمقدار اللي انا عاملاه. طب لو انتي قسمتي هتاخدي معلقه واحده صغيره ممسوحه من النشادر. اثناء الضرب معلش انا حطيته، بس ايه للاسف ما تصورش. حطيت 4 معالق من النشا. وبعد كده هبتدي بالدقيق. حطيت كوبايه دقيق، كوبايه معياريه، دي التانية. ولازم انخل الدقيق كويس جدا وادخل، لان ده بيدخل هواء في البسكوته بتاعتي. دي تالت كوبايه. هو المقدار كله تقريبا هياخد مني 4 كوبايات. بس ما احطهمش مره واحده، لان انا مش عارفه لسه الدقيق بتاعي هيمتص السوائل ولا لا. فهحط 3 كوبايات او نص مقدار الدقيق، وابتدي ان انا اقلب. انا مش بعجن، انا بخلي المكونات تختلط مع بعضيها. هقلب كويس قوي. لو وصلتي بقى معايا لغايه كده، لايك للفيديو. لو لسه ما عملتيش لايك للفيديو، واعملي شير للفيديو عشان اصدقائك يشوفوه، ونشجع القناه. كده انا بقلب. حسيت ان لا لسه محتاج. دي الكوبايه الرابعه، حطيت تقريبا نصها. هحطها شويه شويه، حبه حبه، ما احطهاش مره واحده، عشان قلنا الدقيق انا مش عارفاه لسه. هبتدي بعد كده الم العجينه بتاعتي بايدي لغايه ما تختلط، او الدقيق يختفي ويندمج مع باقي المكونات. في الوقت ده طبعا انا مشغله الفرن. في بدايه ما هبتدي اعجن انا مشغله الفرن على درجه حراره 180 عشان يحقق درجه الحراره. يعني ايه تحقق درجه الحراره؟ يعني على انا ما اخلص عجن وتشكيل هيكون درجه حراره الفرن وصلت فعلا لل 180. ابتدي ان انا اسوي كده. انا عجنت خلاص، ما فيش غير حوالي معلقه من الدقيق. حسيت ان هو لا محتاجها فاحطها. يعني انا في مرحله تانية هحط باقي الدقيق معلش، بحيث ان انا فعلا خدت معايا كل 4 كوبايات. ممكن انت ياخد معاكي اكتر او اقل على حسب. انا جيت امسكها بايدي اللي هي الناشفه، لقيتها برضو محتاجه فحطيت الباقي. كده تمام. انا خلصت مقدار الدقيق كله. وزي ما اتفقنا ما بنعجنش، لو عجنتي البسكوت هيعضم معاكي. شايفه لون العجينه حلو قوي ازاي من الجزر. انا كان ممكن عملته برتقان بس الجزر بيبقى لونه اقوى، عشان كده حطيت الجزر. طب لو عجنتي برتقان بس، حطي كوبايه برتقان، ما تحطيش كوبايه ونص. يعني انا هنا حطيت كوبايه جزر ونص برتقان. طب لو انت حابه تعملي برتقان بس، حطي كوبايه برتقان، مش اكتر من كوبايه. هبتدي بقى كده ان انا اشكل بالقمع. لو عندك مكنة البسكوت ممكن تشكلي بيها، لو عندك كيس حلواني ممكن تشكلي بيه. التشكيل ده حاجة ترجع لك. خلصت واحطه في الفرن على درجة حرارة زي ما اتفقنا 180. بيقعد في الفرن حوالي نص ساعة. وبعد كده طلعيه وبألف هنا وشفا زي ما شفناه كده في اول الفيديو. كان ناعم وجميل. اتمنى ان هو يعجبكم، واشوفكم في فيديو قريب ان شاء الله.